في ابهات وامهات بيغلطوا غلطه كبيره جدا، وللاسف ما بيبقوش واخدين بالهم ان هم بيأذوا اولادهم. ولكن بالعكس هم شايفين ان ده في مصلحه عيالهم، وان هم كده ابهات وامهات مثاليين، وان هم كده يعني قدوه نقتدي بيها. وهي بقى الغلطه الكبيره اللي ممكن يغلطوها في حق اولادهم وهم مش واخدين بالهم منها، ان هم يلبوا كل احتياج اولادهم في اي وقت وفي اي مكان، وبصوا مش فارق معاهم اي حاجه غير بس ان هم وقت ما ابني يطلب الحاجه او عايز حاجه تبقى متاحه. انا مش هحرم ابني من حاجه، انا عايشه عشانه، عارفين اللي هو انا بحبه قوي او بحب ابني قوي، وخصوصا لما يبقى طفل وحيد. اي حاجه هو عايزها موجوده في اي وقت وفي اي مكان وفي اي حته هو طلبها. لازم اعمل الساحر كده واجيب له الحاجه اللي هو طلبها دي. غالبا بقى بيبقوا الامهات والابهات من النوع ده بيبقوا اتحرموا من ده وهم صغيرين، فيقول لك انا مش هطلع ابني محروم، ولا هخلي ابني يبقى يبص لاصحابه، ولا يبقى هو اقل واحد في اصحابه، ولا الكلام اللي هو من القبيل ده. هم كده شايفين ان ده صح. ولو اتكلمت مع الاب والام ده يقول لك لا معلش، انا ابني طول ما انا عايش يعيش احسن حاجه في الدنيا، انا عايش عشان خاطر ابني بس. انا عايزه اقول لكم ان لازم الاولاد يبقوا عارفين مش كل طلب انا هطلبه يعني متاح وهيتنفذ ودلوقتي، وما ينفعش بعدين، وما ينفعش يتاجل. زي ما انا بدي لاولادي لازم وقت واقول لهم مش هقدر اجيب. لازم يعرفوا ان في وقت، ان هم لازم يستنوا شويه على الحاجه اللي طلبوها. لازم يعني في حاجات مش هقدر اجيبها اساسا. ففكره ان احنا نمنع اولادنا مهمه جدا، زيها زي ما انا بديهم. فلازم نفهم اولادنا النقطه دي كويس قوي، لان هي مهمه قوي. فكره ان انا ادي وقت ما يطلبوا يطلعوا طفل ناكر للجميل بعد كده. يعني وقت ما انت دايما بتدي لاولادك، ومش يعني مش محسسهم لا بازمه ماليه عندك، ولا محسسهم ان انا مش هقدر اجيب دلوقتي، ولا ان احنا مختلفين. يعني ممكن زمايلك او صحابك معاهم ده، بس احنا مش معانا ده. طول ما انا معودهم ان الحاجه متاحه في وقت اي وقت، ييجوا بعد كده لما يطلبوا وانا مش قادر اجيب يتفرعنوا علينا، يحسوا لا في حاجة غلط، يبدأوا يعني عمرهم ما يفتكروا ان انت تعبت عشانهم بعد كده، او كأم تعبتي عشانهم قبل كده وجبت لهم الحاجة، لانهم ما حسوش بقيمة الحاجة دي. فبلاش كل حاجة سهلة للأولاد. بنحبهم جدا وكل حاجة، بس خلينا نفصل ما بين الحب وما بين التربية. انا لازم اعلمهم ان في حياتهم في صعب وفي سهل، في حاجات بنلاقيها سهلة وفي حاجات بنسعى لها عشان نجيبها. مش دايما اقول للطفل مش معايا، ومش دايما اقول له حاضر هتتنفذ عينيا. وبقول لكم خصوصا اللي بيحصل في لما تبقى ام معاها طفل واحد، بيبقى فيه زي ما تقولوا كده، تقول لك انا ما عنديش غيره، ما حلتيش غيره، ادلع بقى براحتي، ما بقاش عامله حساب بعد كده. على فكره كل ده بيجي بعد كده فوق دماغكم انتوا كأبهات وكأمهات فيما بعد.